السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. كما قلنا لكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد خوتي، ومرحبا بكم في محل أثاث ثقة. والفائدة تاعنا كاع كي تزورونا، ونشكر جميع إنسان زارنا المحل واستفاد من محل أثاث ثقة. خوتنا جبنا لكم les salons Pilote 2 خوتي بتصميم جد ذكي. خوتنا Pilote 2 راكم تعرفون محل أثاث ثقة به ب la table اللي تعجبكم خوتنا، والسعر تاعو راهو معروف خوتي، اضربوا فيه المحا دوك نوصفوه لكم. كما شفتوا تشوفوا خوتنا اللمحه تاعو ان شاء الله تكون عجبتكم خوتي. نبداو نوصفوا لكم في les salons Pilote هذا خوتنا. كما راكم تشوفوا فيه les salons Pilote هذايا يحتوي على les pieds في ال hêtre خوتي، كما راكم تروماركيو مرفود على القاعة، يعني تقدروا تسيقوا تحتو كدا. خياطة تاعو خوتنا bien finie كما راكم تلاحظوا، تحفة ما شاء الله خوتنا. ال capitonnage تاعو fixe للداخل خوتي، tissu تاعو imperméable خوتنا كما راكم تلاحظوا فيه، يعني تحفة ما شاء الله خوتنا. والقاعدة تاعو des 30، قاعدة تاعو des 30 خوتي، تحفة ما شاء الله خوتنا. نروحو خوتي directement 3 places تاعو، 3 places تاعو خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه. les accoudoirs تاعو خوتنا في الشباب كيما راكم تشوفوا، الخياطة تاعو finition كدا صالون تحفة ما شاء الله خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه. و toujours نبازيو لكم على les pieds من تحت، toujours في ال hêtre خوتنا، يعني حاجة très très bien finie خوتي. نزيد نروحو ال banquette deux places تاعو، banquette deux places تاعو مقسومة en deux كيما راكم تشوفوا فيها خوتنا. القاعدة تاعو toujours des 30، يعني la densité خوتي كثافة. capitonnage تاعو تصميم جد ذكي خوتنا، la couleur تاعو marron تحفة ما شاء الله خوتي. les pieds تاعو toujours في ال hêtre خوتنا، وعندكم les accoudoirs ديالو خوتي كيما راكم تشوفوا en bois rouge لداخل خوتنا. la carcasse كيما راكم تلاحظوا خوتنا. les salons Pilote هذا ان شاء الله يكون عجبكم خوتنا كيما عجبنا. و la somme تاعو خوتنا 16 مليون 800 به ب la table تاعو خوتي، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. ما تنساوش les j'aime و les commentaires، وشكرا على المتابعة خوتي. سلام.